كلامي هذا موجه لجمهورنا في الكويت فقط. صراحة انا ودي اعرض بالكويت، والشباب كلهم متحمسين، وجيناكم اول مرة وحضرنا وسوينا بروفات وكل شيء، ولكن ما قدرنا نعرض المرة الاولى. رتبنا المرة الثانية وزبطنا وكل شيء لين قبل العرض، بعدين فجاة ما زبطت الامور. المرة الثالثة هذه زبطنا كل شيء، سوينا بروفات وسجلنا اغاني، كل شيء سويناه، واليوم جاينا خطاب انه النص حقنا مو هو مكتمل اركانه فنيا. طيب، النص هذا هو نفسه الاول اللي جينا كنا بنعرض عليه، هو نفس النص الثاني اللي صار عليه اجازه. يعني النص هذا نفسه كان عليه اجازه، وشلون ما ندري. عموما هذه رسالة لجمهورنا، والله العظيم اننا احنا اقسم بالله ودنا نعرض. حتى المرة الاولى قلت ببلاش، اهم شيء اجي احضر. قالوا لا ما ينفع، لازم نحط تذاكر علشان ننظم الموضوع. قلنا okay، اللي تبون، احنا بس نبغى نجي نشوف جمهورنا. بس الظاهر ما راح نقدر نجي.